والله شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا مناح. عامر شوا معاكم واهلا وسهلا فيكم بقناتي. للناس الجديده وهون واول مره بتشوف قناتي وفيديوهاتي، لا تنسوا تعملوا لي اللايك والشير واشتراك مشان نكبر اكثر مع بعض، مشان فيديوهاتي توصل لاكبر عدد ممكن من الناس. هلا بصراحه اللي صار انه نحن قبل العرس قلنا انه رح نطلع هانيمون بعد سنه من العرس، فقلنا خلال هاي السنه بنخطط مزبوط لوين بدنا نطلع وشو الاماكن من الرحله وهيك، وبنفس الوقت تكون الاجازه طويله يعني. ففكرنا كثير بالموضوع، بالنهايه قررنا انه نطلع على المكسيك. هلا القرار كان شوي غريب. اغلب الناس مثل ما بتعرفوا انه بدها تطلع هانيمون تطلع يا اما مثلا مالديف او موريشيوس او تايلاند او بالي، هدول الاماكن يعني هي المعروفه للهانيمون. هلا موضوع قرار المكسيك كان انه بسبب كتير امور كانت مرتبطه فيه. اول شيء المكسيك في عندهم مثل ايفنت بصير كل سنه، هذا الايفنت كتير مشهورين فيه، اسمه ديادالس موريتوس. anyway رح احط لكم الاسم هون لانه اسمه كتير صعب ودائما بخربط فيه. هذا الايفنت هذا بصير بالمكسيك، ايفنت عن جد كتير حلو. اذا عملتوا ريسيرش عليه على النت رح تشوفوه انه بتصير كل الناس بتلبس اقنعه وبتلبس ماسكات وبتنزل على الشوارع وبيعملوا احتفالات عن جد بتجنن. يعني هذا الاحتفال رح تلاقوا انه الناس عم تجي من كل دول العالم مشان تشوفه، فكنا كتير متحمسين نروح نشوفه. والشغله الثانيه كمان انه انا اخوي مقيم بالمكسيك، فقلنا انه اذا رحنا على المكسيك بنشوف هذا الايفنت اللي من زمان حلمنا نشوفه، ونفس الوقت بشوف اخوي وبنقضي وقت حلو مع بعض، فقلنا انه المكان بيرفكت. فالامور كانت كلها تمام، حجزنا الطيران وحجزنا الفنادق وقررنا نطلع على المكسيك. سافرنا من دبي لفرنسا لانه كان الطيران ترانزيت، تقريبا طولنا 6 ساعات طيران وبعدين قعدنا 6 ساعات ترانزيت في فرنسا. بعدها طلعنا من فرنسا لمكسيكو سيتي، طولنا تقريبا 13 ساعه بالطياره. طبعا بعد ما وصلنا على مطار مكسيكو سيتي كنت كتير مبسوط انه هلا اخيرا بعد هالفتره الطويله كلياتها بدنا نروح نرتاح. فاللي صار انه لما وصلنا على الجوازات اجوا مسكوا جوازي، صاروا يطلعوا عليه، قالوا لي انت سوري صح؟ قلت لهم ايه. قالوا لي تعال معنا. طبعا انا هي الشغله كانت اوريدي صايره معي باكثر من دوله، لانه مثل ما بتعرفوا انه كان في حرب بسوريا بهي الفتره وكانوا اغلب الدول عاملين بلوك للسوريين، فانت مجرد انك تيجي لعندهم على المطار بده يسالوك انت شو جاي تعمل وليش طالع وهيك ومن هالقصص. اكيد السوريين اللي كانوا عم بيسافروا بهالفتره بيعرفوا هي الامور. المهم قالوا لي تعال معنا واخذوني معهم ودخلوني على الصاله، طبعا بس لي يعني زوجتي ضلت عم تستنى برا. دخلت على هي الصاله وقعدت استنى، فشفتهم كانوا كثير عم يدخلوا ناس، يعني ناس من جنسيات مختلفه، حتى كانوا عم يدخلوا ناس من امريكا، ناس من اسبانيا، ناس من روسيا، ناس من دول مختلفه يعني. اجى الشرطي صار يسالني انه انت قديش جايب معك فلوس لحتى تصرفهم هون، وفرجينا الحجوزات تبعتك. وحتى تخيلوا انه اخذوا تليفوني وصاروا يقولوا لي انه فتحنا تليفونك بدنا نفتش نشوف شو فيه، يعني من هالحكي صاروا يفتشوا كل شيء، يعني مثل التحقيق صار الموضوع. فالضابط لما شافني وحكى معي وهيك عرف انه انا اموري كلها قانونيه وانا كل المعلومات اللي بعطيهم اياها صحيحه وكل شيء، يعني الامور كلها تمام. بس قالوا لي انه بدك تستنى شوي وهيك. فالمهم قعدت استنى ساعه، ساعتين، 3، 4، 5، 6. تخيلوا انه انا قاعد عم بستنى اشوف عم بيدخلوا ناس، يعني عم بيسالوهم اسئله وهيك، ويطلع اشوفني يدخلوا ويطلع يدخلوا ويطلع يدخلوا ويطلع. اشمعنى انا يعني قاعد بس عم بستنى؟ فبصراحة أنا هون بلشت يعني إنه أتضايق وبلشت إنه أتوتر إنه ليش يعني أخروني كل هالفترة. وبنفس الوقت زوجتي كانت قاعدة برا وما كانت عارفانة أي شيء عم بيصير، يعني كان اللهم هي كذا مرة سألت الضابط إنه شو عم بيصير شو كذا، قالوا لها إنه نحن بس هي إجراءات تستنى شوي. حتى تخيلوا كانوا عم بيقولوا لها إنه نحن ممكن نرجعكم على دبي. متخيلين انتوا انا بعد سفرة 25 ساعة ارجع على دبي شو معناها؟ كمان زوجتي كانت كتير متوترة. بعدين بعد 6 ساعات قالوا لي خلص اوكي تمام وهلا فيك تطلع. فالمهم بهالليله شفته لاخوي وسلمنا عليه ورحنا على الفندق، كنا ميتين تعب، نمنا وارتحنا. ثاني يوم طبعا بعد ما فقنا وارتحنا والامور كانت كلها تمام، اخوي اخذنا على اماكن كتير حلوه قريبه من مكسيكو سيتي. اخذنا على منطقه اسمها ريل ديل مونتي. المنطقه كانت بتجنن، هي عباره عن منطقه جبليه. حتى اخذنا على مطاعم مكسيكيه وجربنا الاكل المكسيكي ومشينا بالمدينه وشفنا الديكورات والتزيينات اللي حاطينها لهذا الايفنت اللي بيعملوه. بعدين باخر اليوم رحنا عنده على البيت وتعشينا مع بعض وعن جد قضينا يوم كتير حلو. هلا ثاني يوم كان الاحتفال بهذا اليوم بالمكسيك ديادالس موريتوس، وكنا كتير متحمسين للموضوع. تخيلوا انه رحنا استاجرنا شخص شغلته الاساسيه بس يرسم على الوجوه، رحنا استاجرناه وخليناه يرسم على وجوهنا كلياتنا. وبعدها رحنا احتفلنا بهذا اليوم وشفنا الناس كيف بتحتفل وشو الكوستيوم اللي بيلبسوه وهيك والتزيينات. هلا ثالث يوم قررنا انه نطلع نشوف المكسيكو سيتي ونستكشفها ونشوف شو الاشياء اللي موجوده فيها. رحنا على
مكسيكو سكوير، وهو طبعا كان كتير قريب على الهوتيل تبعنا، حتى ما اضطرينا ناخذ تاكسي ولا شيء، بمجرد انه مشينا وصلنا له. وكان في كتير ناس وعاملين احتفالات وتزيينات، وعن جد الوضع كان كتير حلو بجنن. هذا الشيء اللي كنا مسافرين مشان نشوفه. طب بعد ما قضينا كم يوم حلوين بالمكسيك وشفنا الشغلات الموجوده حلوه عندهم، طلعنا على مدينه كانكون. مدينه كانكون بتبعد ساعه بالطياره. طلعنا طبعا مع اخوي. شباب مدينه كانكون اللي ما يعرفها مدينة كتير حلوة، يعني بده يطلع على المكسيك لازم يطلع على كانكون. كانكون حالاتها انه بتحسها مكان هوليداي، يعني بتلاقي البحر شكله بجنن، المي زرقاء، الشواطئ كتير حلوة، الشجر، الطبيعة. فلما وصلنا على الفندق طبعا كتير حلو. هنيك نظام الفنادق عندهم انه انت بتيجي على الفندق بتحجز، بيكون كل شيء انكلودد. حتى المسبح اللي كان فيه كان من اكبر المسابح الموجوده بكل الفنادق اللي حواليه. طبعا بعد ما قضينا النهار كامل بالفندق بين سباحه ولعب وبحر وهالامور، رجعنا على الفندق المساء ولا بيقولوا لنا انه اليوم حيكون في شو. عن جد الشو كان بجنن. تخيلوا ضمن اللوبي تبع الفندق عاملين شو. بعد ما قضينا كم يوم حلوين بالفندق، قررنا نطلع على جزيرة قريبة من كانكون. هاي الجزيرة اسمها اسلا دي موخيرس، فحجزنا كاتاماران مشان نروح على هاي الجزيرة. هلا بعد ما وصلنا على جزيرة اسلا دي موخيرس، المكان عن جد كان كتير بجنن. الجزيرة كتير حلوة، بحر، شاطئ، مي، اكيد يعني الكل بحب هاي الشغلات. بعد ما خلصنا من كانكون وقضينا فيهم كم يوم حلوين، طلعنا على مدينة اسمها بلاي ديل كارمن. هاي المدينة بتبعد تقريبا ساعة ونص عن مدينة كانكون. رحنا على هاي المدينة لعدة أسباب. أول شيء بالبداية كان الفندق اللي أخذناه هناك كان كتير حلو، كان صاير ضمن جولف كلاب، فكان فعليا الفندق متصل بالجولف كلاب والفيو كلياته عليه. السبب الرئيسي إنه رحنا على بلاي ديل كارمن لأنه كانت قريبة من حدائق موجودة بالمكسيك. فهلا رح أحكي لكم على كل حديقة بالتفصيل شو عملنا فيها. هلا بعدها كل الأكشن بلش. رحنا على اول حديقه. هاي الحديقه كان اسمها اكس كاريت. هاي الحديقه كانت حديقه مائيه. هلا حالاتها الحديقه انه الحديقه كتير ضخمه، يعني تخيل انه نحن رحنا من الصبح والمساء بس ما شفنا كل شيء فيها. ثاني يوم نفس الشيء كمان طلعنا على حديقة مائية، بس هي الحديقة ما كانت بس مائية، كان فيها شغلات كمان ادفنتشر. هلا حالاتها الشيء المميز اللي كان فيها انه في عندهم المي صايرة مش كتير غميقة ومساحتها كتير كبيرة. حالاتها انه بتنزل تعمل سنوركلينج والمي كتير كلير، يعني كريستال كلير.
هلا بعد بكم يوم رحنا على حديقة سلفاتيكا. هي الحديقة واحدة من أحسن 10 حدائق بالعالم كأدفنشر بارك، يعني أخذة أورد. ففكرتها إنه بتاخذ الزيب لاين من منطقة لمنطقة وبعدين بترجع تاخذها من منطقة لمنطقة ثانية بطريقة زيب لاين مختلفة وهيك، فكلياتها معتمدة على الزيب لاين. يمكن طالع يمكن أكثر من 10 زيب لاين، وما راح أحكي لكم كثير عليها، خليني أفرجيكم إياها بالفيديو. بعد ما خلصنا الحدايق وخلصنا الادفنتشر وخلصنا كل هالاشياء، قررنا نروح على اخر فندق. هذا الفندق رح يكون اخر فندق قبل ما نسافر نرجع لدبي. فقررنا انه يكون الموقع تبعه جنب البحر، بحيث انه يكون الموضوع انه نرتاح فيه يعني ونقضي فيه وقت حلو على البحر، ما يكون فيه كتير اكشن وهيك. رحنا كمان بنفس المنطقة بليدا الكارمن، بس عن جد كان الفندق كتير روعة، لانه موقعه كان كتير حلو، كان قريب على المدينه، كان الشاطئ تبعه كتير حلو. طبعا ضمن هذا الفندق بما انه قريب على المدينه نزلنا على مدينه بليدا الكارمن، فرجنا عليها، شفنا فيها كتير اشياء. بعد كان ضلنا تقريبا شي 4 ايام لحتى نسافر، فكان في اماكن بعدنا ما لنا شايفينها، وهي الاماكن كثير مهمه. اذا واحد راح على المكسيك لازم يشوفها. فقررنا انه ناخذ داي تريب لهي الاماكن. اول داي تريب رحنا على مكانين. رحنا اول شيء على مدينه تولوم. هي المدينه كثير اثريه، هي المدينه معروفه كان عايش فيها حضاره المايا، هي الحضاره الاساسيه اللي كانت موجوده بالمكسيك، وهي كمان نفس المدينه اللي وصل عليها كولومبوس لما اكتشف امريكا. يعني بعدها رحنا على منطقه اسمها كوبا. هي المنطقه صايره كمان منطقه اثريه ضمن غابه فيها بيراميد. هذا البيراميد كثير مشهور عندهم، مثل ما بتعرفوا المكسيك مشهوره بالبيراميد. هذا الهرم كل الناس ممكن انه يطلعوا عليه، صاير فيه مثل ستيبس ممكن تطلع عليه. صراحه لما تطلع فوق المنظر بجنن، بس المشكله الوحيده اللي فيه انه ما كان في سيفتي ابدا. بعدين اخذنا اخر داي تريب. هي الداي تريب رحنا فيها على 3 اماكن مختلفه. على 3 اماكن اخذونا اول شيء على منطقه اسمها فيا دوليد. هي المنطقه فيها كاثيدرو، هي الكاثيدرو كثير مشهوره هنيك، فرحنا تفرجنا عليها وهيك. بعدها اخذونا على مثل حديقه اسمها تشيتشن ايتسا. هي الحديقه مشهوره بالبيراميدز اللي موجودين فيها 3 بيراميدز. البيراميدز طبعا كثير ضخمات. هدول البيراميدز ما كان ممكن انه واحد يطلع عليهم او شيء، يعني بس بتشوفهم من برا. واشتريت كمان شغلات من هنا، خليني افرجيكم اياهم. هدول السوفينير اشتريتهم من هاي المنطقه. هذا الماسك عندهم اياه كثير مشهور. ما بعرف شو القصه التاريخيه، بس شفته كثير عجبني. واشتريت هاي الساعه، اتوقع I'm not sure، بس يمكن هي ساعه المايا. يعني عندهم ساعة هم بيعترفوا فيها، يمكن هي الساعة بس ماني متأكد 100%. والمكسيك غير انه مشهورة بالاهرامات والتاكوس، مشهورة كمان بشيء اسمه السينوتا. السينوتا عبارة عن مثل كيفز او مثل حفر بتكون ضمن الارض. الحفر طبعا كثير ضخمة وبيكون فيها مي، وبيكون انك ممكن تسبح فيها وهيك. فيمكن عندهم I'm not sure، بس يمكن عندهم فوق 5000 سينوتا. لهون وصلنا لاخر يوم من الرحلة. فقررنا بهذا اليوم انه بس بدنا نقعد بالفندق، ما بدنا نعمل اي شيء ابدا، لانه بعد رح يكون عندك سفرة كثير طويلة على دبي. فقلنا هذا اليوم بدنا اياه بس ريلاكسينج، نقعد على البحر، نقعد على المسبح، نعمل يعني ما نعمل اي شيء، بس نقعد ولا شيء ابدا. فقررت بما انه هذا اخر يوم لازم اني اعمل مفاجأة لزوجتي. فقررت اني اعمل لها مفاجأة رومانتيك دينار. طبعا هي ما كانت بتعرف. رحت انا حكيت مع الفندق، حكيت لهم شو يجهزوا، حكيت لهم شو نوع الاكل اللي بدنا اياه. طبعا عملوه بطريقة كثير حلوة، هلا رح افرجيكم اياها. هذا كل شيء لليوم شباب. بتمنى انه يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لي لايك وشير واشتراك وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد عم بنزله. انا حاليا كثير محتاج لدعمكم مشان قناتي تكبر ومشان نكبر مع بعض. واذا حابين تعرفوا عني اكثر لا تنسوا تعملوا فولو لحساباتي الانستغرام، لانه بنزل عليهم كثير اشياء خاصه بحياتي. بنزل ستوريات، بنزل بوستات، بنزل شغلات عن جد كثير حلوه، رح تعجبكم كثير.
وبس. وبشوفكن بالفيديو الجاي.